vidéo غادي نشوفوا la correction de l'exercice numéro 4. Alors غير باش la vidéo ما يكونش طويل شويه غادي نكتب لكم la formule و directement نديروا لها l'application و même temps نعطيكم الاخطاء اللي وقعوا فيها دونك تلامذ après la correction فاش صحت دونك هذا الامتحان هذا. دونك دابور كيف العاده كنكتبوا رقم السؤال وكنبداو لا ريبونس. دونك رقم السؤال هو 1 ابري دونك ا قال كالكولي غتكتب له كالكولون فوالا كالكولون لا ديستانس بي سي فوالا وابري كترجع السطر كتكتب بي سي ايغال دونك لا ديستانس بي سي تو الموند عارف هاد لا فورمول هادي خصكم تعقلوا عليها هاد لا فورمول ديال la distance. Donc si xc moins xb le taux au carré plus yc moins yb le taux au carré. Voilà, c'est la formule donc pour trouver la distance entre deux points dans un repère orthonormé. Maintenant il suffit donc de remplacer x et y par ces valeurs. Donc x c'est il y a l'abscisse du point C. دونك كتمشي للبوان سي راه ديجا كتكون معطيه في المعطيات كاينه في المعطيات. دونك اكس هو العدد الاول هذا هو اكس سي وهذا هو ايغريك سي فوالا بقات لينا ايغريك بي و ايغريك سي. دونك هنا اكس بي هنا ايغريك بي voilà après donc je dois remplacer x par sa valeur donc x donc voilà c'est 2 moins ديال القاعده عاد كنمشي نقلب على اكس بي هي موان 1 و بيسكو عندي موان دونك خصني نستعمل بارونتيز و كاري بلس بارونتيز y سي دونك ها هي كلشي قدامي دونك سي 2 موان ديال القاعده y بي دونك y بي سي موان 3 لو تو كاري voilà est égal 2 moins 1 si finalement 3 au carré plus 2 moins 3 ça fait moins 1 au carré. Voilà 3 au carré c'est 9. ردوا معايا البال هذا هو الخطا دونك هذا هو الخطا اللي وقع فيه بزاف التلاميذ لان ماشي مشكل في لا فورمول. دونك لا بليبار عارف هاد لا فورمول هذا لا بليبار عارفه شنو هي اكس سي شنو هي ايغريك سي. دونك مي البروبليم ما عرفش فين مشات ليهم هاد الاو كاري هذا. دونك فاش جا حساب دونك 2 موان 1 خرجها دونك موان عطاتو دونك بلس و ابري دونك 2 plus 1 c'est 3 ولكن هاد الاو كاري ما عرفش فين مشات. دونك فينالمون j'obtiens دونك بيسك عندي او كاري هنا دونك 3 او كاري كاين اللي كيخطا كيقول لك 3 او كاري هي 6 دونك بحال كيستعمل هنا الضرب نو 3 او كاري سي 3 fois 3 دونك سي 9 فوالا ici 3 fois 3 c'est 9 plus moins 1 au carré c'est moins 1 fois moins 1 c'est 1. كاين اللي تيخطا فهاد ليكسبوزون هذا وتيديروا هو لا ملتيبليكاسيون نو دونك فوالا اي ابري دونك جاجوت 9 مع 1 et j'obtiens racine carrée de 10. Voilà هذه la réponse à cette question. غادي ندوز ديريكتومون لا كيسيون نيميرو 2. دونك الاخطاء اللي كانت هنا اغلبيه الاخطاء اللي كانت هنا هو الكاري ما تحترمش و كاين الاخطاء الاخرى ديال او كاري. دونك الاو كاري كيتخلط مع لا ملتيبليكاسيون بار ليكسبوزون نو سي بار لا باز donc autant de fois que l'exposant. Donc par exemple lundi 3 exposant 3 راه ماشي 3 fois 3 راه c'est 3 fois 3 fois 3 donc هذه القاعده. نمشيو ديريكتومون لا كيسيون بي. alors la question B غنتكلموا فيها على donc لي كوردوني ديال واحد لو بوين اللي غتكون هي لو ميليو دان سيغمون. alors باش نسهل عليكم الخدمه ديال هاد لي كوردوني ديال الميليو اول حاجه كتمشي تقرا السؤال وكيتعطاك فيه لي كوردوني ديال واحد لو بوين اللي غتكون هي الميليو. دابور خاصك تمشي انت غير في الوسط ديالك غادي تلقى لو سيغمون اون جينيرال كنرمزوا لها بدو كروشي ها هي علبت عليها هنا سميتها كابي. دونك لو سيغمون اون كيسيون هي كابي يعني لي زيكستريميتي هما كابي. لو ميليو غتكون واحد النقطه اللي كاينه دونك ما بين هاد لي دو زيكستريميتي يعني كاينه الوسط qui sépare donc les deux extrémités qui divise le segment en deux parties donc ou bien
de deux segments, de deux petits segments de même longueur. Donc voilà, H سميت هاد لو ميليو غيسميوه moi A. كنجي لهاد لو بوين الوسطانية هاد A وكنقلب على x ديالها و y ديالها. دونك xa d'après la définition هي xk plus plus xb. Donc xb divisé par 2. C'est x plus x divisé par 2, y plus y divisé par 2. هذا هو la définition ديال لي كوردوني 10 points اللي كتكون هي الميليو دان سيغمون. دونك من بعد خصني نلقى y a اللي هي y donc k plus y b le tout divisé par 2. كيف ما كيبان لكم هنا عندنا دونك a مع b. دونك a مع b حنا ديجا كنعرفوا لي كوردوني دو a و b عندنا هنايا. راه ما بغيناش نحسبوا حنا x a و y a. راه المشكل هنا في هاد لا كيسيون طالب مني x k و y k. شوفوا معايا هاد x k فين كاينه هنا و y k حتى هي كاينه هنا. Donc, il faut faire une opération. Donc, c'est juste une équation afin de trouver donc à quoi est égal xk et yk. Donc, voilà. La méthode la plus facile, il suffit donc d'appliquer donc les règles les équations. Donc, هنا القاعدة اللي ممكن نطبق هي هذه. Donc, هذه القاعدة كنسميها le produit en croix. C'est a divisé par b est égal c divisé par d. هذه راه المعنى ديالها هي a fois d كتساوي b fois c. b fois c فوالا. هنا هاد الاكس ا راه مقسوم على واحد. دونك سي اكس ا فوا دو يعني ولات عندي هي غنجي ديريكتومون لتحت هنا ونكتب دو اكس ا est égal xk plus xb. غير هاد جوج طلعنا هنا صافي. حتى هاد جوج نطلعو لهنا وغتولي عندي دو y a est égal yk plus yb. ومن بعد جو remplace و il faut trouver à quoi est égal xk لأن الانكوني هنا هو هذا. الانكوني هو هذا. اما هادو كاملين غير اعداد. مي المشكل كاين اللي كيخطأ هنا لان اشنو اللي بغيتي تجيب اشنو اللي بغيتي دونك تحولو من بلاصتو هو هاد الاكس بي غتجيبها لهنا خاصك تغير لها الاشاره. هاد الاي بي غتجيبها لهنا وتغير لها الاشاره. دونك فوالا يعني ولات عندي 2 فوا اكس ا 2 فوا اكس ا اللي هي 1 est égal xk plus xb. Donc xb هي moins 1 et donc 2 fois y a هي 2 2 fois 2 est égal yk plus yb اللي هي plus 3. Et après donc je calcule. Donc si 2 est égal xk moins 1 et donc 2 fois 2 c'est 4 est égal yk plus 3. Et après donc il faut trouver à quoi est égal xk. فاش كنبغي نقلب على واحد لانكوني كنجي تنقرا هاد ليغاليتي هادي كنقراها من دو سونس. ساشي بيان بلي الا كانت عندي ايغاليتي ا اكس بلس بي ات ايغال سي هادي راه ممكن نكتبها على شكل اخر. ممكن نكتبها هي سي ات ايغال ا اكس بلس بي لان ايغاليتي ممكن نقراها من هاد السونس. كنشوفها من هاد لو سونس. الا شفتها من هاد لو سونس كتبان لي هي سي ات ايغال ا اكس بلس بي. ولا ممكن نشوفها من هاد لو سونس ولا شفتها من هاد لو سونس هي ا اكس بلس بي ات ايغال سي. دونك هذه هي لاسوس اللي غنوظفو هنايا بو تروفي ا كو ايغال اكس كا. علاش كنعاود في هادشي؟ لان بزاف الاخطاء لقيتها وكان كان لا سورس من جايه هي هو من هادشي. دونك ما كنعرفوش نقراو ايغاليتي. دونك فاش كنبغي نخرج دونك اكس كا راه غنجي من هنا وغادي نقراها. دونك سي موان 1 بلس اكس كا. دونك كل حاجه بالاشاره ديالها. دونك كل حاجه كنقرا بالاشاره ديالها بلس اكس كا. دونك هذه مسبقه بسين بلس وهذه مسبقه بسين موان. دونك فوالا ايت ايغال 2. ما درت والو غير كتبتها اوترومون. وهنا من بعد كنكتب دونك هنا عندي 3 اللي بريز دي بار سين بلس ايغال كا حتى هي بريز دي بار سين بلس ايغال كا est égal 4. Voilà, et finalement, je dois trouver à quoi est égal xk. Donc xk خرجت لنا هي
2 غتخليها بلاصتها وهادي غدير الجهه الاخرى وتغير لها الاشاره ديالها. دونك نوتي بيان كنغيروا لها الاشاره ديالها. دونك سي بلس 1 اي y k خليها هنا ودي دونك البلس 3 الجهه الاخرى غير لها الاشاره ديالها سي 3 4 moins 3. Et après, donc j'effectue le calcul et on trouve finalement xk est égal 3 et yk 3, 4 moins 3 c'est 1. ومن بعد كنكتب entre parenthèses k كنبدا ب x هي الاولى وكنتبعها دونك y. لأن بغيت نجاوب على السؤال هو ديتيرميني لي كوردوني دو كا. دونك لي كوردوني هما x y وكنكتبوهم بحال هكا على هاد الشكل. دونك فوالا خصك تقول له دونك هنا دونك فوالا هذه هي لا ريبونس بحال هكا تنديرو ليها. دونك سو كيل فو روتنير من هاد لا كيسيون هذا راه كيتعطى بليزيور فاسون على حساب. هنا تعطى بواحد لا فاسون اللي هو صعيب شويه ماشي كالكول ديريكت لان ما بغيتش نحسب اكس ا و ايغاك ا بغيت نحسب اكس كا و اكس كا داخله هنا يعني الفو ايزولي دابور اكس ا عاد من بعد جو رومبلاس اكس ا اكس بي بار سي فالور اللي هما كاينين في المعطيات. فوالا دونك لاسوس اللي عطيتكم هو ضروري كتشوف لا كيسيون كتشوف سو كي اونت كروشي كترسمو هو الاول عاد من بعد كتقول اشنا هي لو بوين كي ريبريزونت لو ميليو ديال هاد لو سيغمون. دابا غادي ندوزو دونك لا كيسيون نيميرو 3 سي لا كيسيون سي وغادي نتكلموا على دونك ليكواسيون ريدويت دين droite وهاد لا droite غادي يكون سميتو لا droite AB. فوالا سي لا droite AB. دونك شاك droite il est défini par une équation اللي كنسميوها ليكواسيون ريدويت اللي كتكتب على هاد الشكل y est égal mx plus b tel que m c'est le coefficient. وهذه هي المرحله الاولى. دونك pour déterminer l'équation réduite d'une droite il faut chercher à quoi est égal m. دونك هذه هي المرحله الاولى m ab ومن بعد جو دوا تروفي à quoi est égal b و b كنسميوها l'ordonnée à l'origine. هذه هي المرحله الثانيه. دونك فوالا هادو هما المراحل دونك les étapes à suivre afin de déterminer l'équation réduite d'une droite. وها ما عطينا لينا هنا قال لك montrer que la pente سهل علينا قال لك لا بونت ديال هاد لا droite AB خاصها تساوي لينا موان ان دومي ولكن موان ان دومي انا ما لقيتهاش. قال لك حسب ولقاها موان ان دومي عاد من بعد استنتج ليا ليكواسيون ريدويت يعني قال لك خرج ليا هاد الام هذا في المرحله الاولى والمرحله الثانيه لقى ليا بي وكتب ليا ليكواسيون ريدويت. دونك غادي نتعاملوا مع هذه دونك لا بليبار نجاوب عليها ولكن كاينين بعض الاخطاء غادي نعالجوهم باش ما توقعش فيهم انكور. دونك كاين اخطاء في الاشاره وكاين اخطاء حتى في لا ريداكسيون انكور. دونك تو الموند سي كو ام ا بي دونك كندير هي y b moins y a divisé par x b moins xa. donc toujours y على x y moins y على x moins x ولكن كنبدا بواحد النقطه اختاريتو تبداو ب b دونك حتى لتحت الفوق. دونك اللي بديت بها الفوق تنبدا بها لتحت. فوالا دونك اللي بديت بها الفوق تنبدا بها لتحت واللي ساليت بها الفوق تنسالي بها لتحت. دونك بديت ب b فوالا حتى هنا نبدا ب b. Je remplace finalement donc xb c'est moins 1 moins 1 donc et après donc pardon c'est yb donc yb c'est 3 moins ديال القاعدة عندنا moins هنا ya c'est 2 et après donc xb c'est moins 1 moins ديال القاعدة عاد من بعد je cherche à quoi est égal xa c'est donc 1 et après 3 moins 2 c'est 1 divisé par moins 1 c'est moins 2 وهاد الموان ما كاين لاش تبقى هنا خاصها تطلع الفوق دونك ولات moins 1 demi وهادشي اللي طالبين منا قال لك montrer que la pente de cette droite est moins 1 demi. فوالا حنا لقيناها. دونك حنا ما غاديش نوقفوا هنا دونك غادي نمشيو نجاوبوا على السؤال. دونك غادي نجاوب على السؤال قال لك ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دين دروات. نتوما كتجاوبوا و ميم طون كتجاوبوا مع السؤال المطروح. دونك دابور خصك تكتب واحد لا فراز هنا كتقول له ديتيرمينون لوردوني ا لوريجين ومن بعد كتقول له اون ا بي deux points donc y puisque لقينا m donc je remplace m a b par sa valeur اللي هي moins 1 demi. voilà x plus p. donc voilà ومن بعد الخطا اللي وقع فيه لا بليبار دي زيليف وما سمعوش هاد النصيحه. دونك النصيحه اللي عطيتكم هو كتجي كتقرا هاد ليكواسيون هادي من هاد الجهه
الا قريتي من هاد الجهه غتسهل على راسك بزاف د الخدمه. دونك كتقرا من هاد الجهه. الا شتي هنا اش غتشوف بلس بي هي الاولى، ها هي بلس كنلقاو موان ان دومي، يعني هاد بلس بلا ما نكتب بلس غادي نكتب موان ان دومي ديريكتومون. موان ان دومي اكس ايت ايغال ايغريك. فوالا هنا سهلت عليا الخدمه دابا، ولات عندي بي موان ان دومي اكس كتساوي ايغريك، وكنقولو بيسكو غناخد نقطه من هاد الجوج، اما هادي ولا هادي، اختار اللي عجبك. دونك النقطه السهله خدها خدم بها. دونك خصني لي كوردوني ديال واحده فيهم. دونك غناخد ا ان دو، ا ان دو appartient à AB. Donc, s'il appartient à la droite AB, il vérifie son équation réduite. يعني ولات عندي P AB هي moins 1 demi. Voilà, خلي moins 1 demi هنايا تال من بعد وغادي نرمبلاسيها. Donc, fois XH XA. Je remplace X ou Y par XA YA est égal YA. Voilà, et après, donc je dois remplacer XA ou YA par ces valeurs et on trouve à quoi est égal P. Donc P est égal à هادشي كامل عندو ما يبقى يدير هنا. دونك غادي ندير الجهة الأخرى و كونديسيون نغير هاد الإشارة هادي. راه الخطأ كان هنا، هاد الإشارة ما تغيراتش فاش هزينا هادشي و ديناه لو سامبول ايغال. ديما هاد لو سامبول ايغال كنردو مع البال. الا حولت شي حاجه من هاد الجهه لهاد الجهه راه كنغير الاشاره. فوالا ايغريك ا خليها بلاصتها ونجيب حدا هادشي ولكن نغير ليه الاشاره. دونك ولات عندي بلس ان دومي اكس ا اي جو رومبلاس اكس ا يغريك ا بار سي فالور. شحال كتساوي يغريك ا هي جوج، ها هي. دونك هادي هي يغريك ا. دونك سي دو بلس ان دومي خليها بلاصتها فوا اكس ا. اكس ا هي 1 دونك فوا 1. Et après, je calcule, donc c'est 2 plus 1 demi. وهذه شحال تعطينا 2. غنوحد المقام ولا نستعمل calculatrice. Donc si 2 fois 2 c'est 4. 4 plus 1 c'est 5 divisé par 2 il y a 5 demi. Voilà, finalement on trouve 5 demi. P est égal 5 demi. الأخطاء اللي وقعوا فيها التلاميذ هو في هذه المرحلة هذه. هذه المرحلة هذه ما تبعش هذه النصيحة هذه، وهذا المو هذا ما تحولش، ولا دار موا وتخربقوا ليه هنايا، ولا دير موا هنا بلس هنا ما نعرف تا ولا خارج شي عدد كاع ما كاين، كاع ما خصو يخرج. دونك في بي ما كانش مشكل نهائيا. في ام خرجات اكزاكتومون موان زان دومي، ولكن المشكل كان في بي. كاين اللي ما خرجش ليه بي هي هذا العدد هذا، كاين اللي خرجت ليه موا كاين. المهم هذا الخطا ما بغيتوش يتعاود، ولا بغيناش يتعاود كنشوف هاد ليغاليتي كنقرا من هاد الجهه. دونك فوالا اي ابري دونك جيزول ا كوا ايغال بي. دونك كندي هاد ليكسبرسيون ديال الجهه الاخرى je dois isoler P ومن بعد جو سبستيتيو دونك اكس y باغ لي كوردوني ديال A ولا ديال B. خذوا نتوما اللي عجبكم. دونك انا خديت اختاريت نخدم ب A، نتوما اختاروا B ماشي مشكل. دونك اي وحده في هاد الجوج A ولا B. من بعد جو دوا تروفي ا كوا ايغال P. فاش لقينا بي اخطاء عاوتاني وقعوا فيها التلاميذ هو هنا حبس ومشى لا كيسيون سويفون. نو ما تنحبسوش هنا، راه خصني نشوف السؤال اش طالب مني. السؤال راه قالك ديدوير سون ايكواسيون ريدويت، ما قالش جبد ليا لوردوني على لوريجين بي. خاصك تقول له دونك جاوبوا على السؤال اش طالب منك. ليكواسيون ريدويتين droite غتقول له دونك ليكواسيون، تكتب لي كيف ما هو كاتبها لك تما ليكواسيون ريدويت. هي كتنقلها ماشي شي حاجه كتجيبها من راسك. ليكواسيون ريدويت دو ا بي اي وترجع للسطر وكتبها. غتكتب ا بي هو سيتين droite كنرمزو ليه اونتر بارونتيز، وكنكتب ايغريك ايت ايغال موان ان دومي لان لا بونت خرجت هي موان ان دومي اكس، وكنزيد عليها بي لوردوني على لوريجين اللي هي بلس 5 دومي. ها هي تتهبطها. ما عندك شي واحد يمشي يدير ليا موان لان بانت لي واحد الموان هنا ما عرفتش منين جات. دونك هنا راه هادي راه مسبوقه ببلس، غير ما تنكتبوهاش. دونك فوالا هادشي علاش درنا بلس 5 demi. Voilà la réponse à cette question. Passons maintenant à la question suivante. Donc la question suivante, il te demande encore de trouver l'équation réduite. Donc déjà هو قال لك montrer que يعني اعطيك l'équation réduite وقال لك غير وصل ليها وعطيك عليها 1 point. Donc voilà. هنا l'équation réduite ديال هاد لا droite خاصنا نشوفوا لا بوزيشن ريلاتيف ديالو. دونك هاد لا droite راه غادي تكون عنده واحد السميه اخرى هو دلتا. قال لك هاد لا droite دلتا il est parallèle à AB.
دونك غادي تقول له on a. دابا غتكتب السؤال وغتقول له montrant que. من بعد غادي تقول له on a. دونك دلتا parallèle à AB. ولا كانوا دو droite parallèle غنطبقوا التعريف ديالهم. دونك ils ont la même pente، يعني ام ديال دلتا غتكون هي ام ديال AB. و ام AB ديجا حسبتيها، ها هي، يعني ما عندك لاش تعذب. يعني ولات عندي ام دلتا راه هي موان ان دومي. وحنا كنعرفوا بلي ليكواسيون ريدويت دين دوات راه كتكتب على هاد الشكل. كنكتب السميه ديال لا دوات وكنكتب جوج النقاط وكنكتب y تيغال ام ديال هذاك لا دوات اون كيسيون لي سميتو انا دلتا، وهاد الام كنضربها في اكس وكنزيد عليها واحد البي، وهاد البي سميناها لوردوني ا لوريجين وكتكون بي ديال هاد لا دوات. دونك يعني جو دوا شيرشي اكوي تيغال هاد الام وانا لقيتها، واكوي تيغال هاد البي هادي ونزيدها هنا باش نلقى ليكواسيون ريدويت دو سا دوات. فوالا هذا هو لوبجيكتيف من هاد لا كيسيون. دونك ديجا حنا لقينا ام دلتا، جو دو رومبلاسي. دونك بيسكو هاد ام دلتا راه هي هادي، دونك جو رومبلاس دلتا y est égal moins 1 demi x plus p دلتا. وغتجي دير واحد ليطوال هنا وتقول له cherchons p delta. Encore, tu dois trouver le point qui appartient à cette droite. لهنا هو قال لك ديجا هاد لا droite هذا il passe la droite delta, il passe par le point H. Puisqu'il passe par le point H, alors H غتكون appartient. Donc si la droite delta passe par donc la phrase, j'ai mal écrit la phrase, moi يمكن نكتبوها cherchant P delta. Si la droite delta passe par le point H, alors H de coordonnées 4, 1 appartient à cette droite. Et si ce point appartient à cette droite, alors il vérifie son équation réduite. يعني ولات عندي YH est égal moins 1 demi XH plus P delta. وانا كنعرف YH وكنعرف XH وبغيت نلقى PY، يعني je dois isoler PY. و pour isoler PY شوفوا فين كاينه هي، راه كاينه على اليمين، ولي زانكوني ديما كنديهم على اليسار. يعني غنجي نقرا هاد ليغاليتي من هاد الجهه باش تولي عندي هاد ليكسبرسيون اللي هو على اليمين يولي على اليسار. هذا هو لوبجيكتيف من انني كنقراها من هاد الجهه. وهذا الشيء علاش قلت لكم ما ديروش هذا الخطا، سيروا مرحله بمرحله. قرا من هاد الجهه غتولي عندك بي دلتا moins 1 demi XH est égal YH. ومن بعد tu dois isoler P delta غتولي هي YH plus 1 demi XH. و YH ديجا لقيتها هي 1 plus 1 demi، خليها بلاصتها واضربها في XH اللي هي 4. و finalement je dois trouver à quoi est égal P, donc P delta. Donc c'est 1 plus 4 divisé par 2, c'est 2, c'est 3. Finalement c'est 3. وتقول له donc voilà, en attendant نكتب donc delta. كنجاوب واحد السؤال delta l'équation réduite de delta c'est y est égal moins 1 demi x plus p delta اللي هي 3. بحال هكا تنجاوب على هذا السؤال. فوالا لان هو قال لك مونطري، قال لك توصل ليها، فوالا وعطيها ليك وقال لك وصل ليها.
On passe à la question suivante ولكن مازال خصنا واحد لاباج نزيد واحد لاباج هنا. Donc la question suivante قال لك déterminer l'équation réduite de D passant par le point A et qui est perpendiculaire à la droite AB. Alors هنا on va utiliser encore la propriété. On va utiliser la propriété si nous avons deux droites perpendiculaires. Deux droites perpendiculaires, on a D perpendiculaire à AB. Alors si les deux droites sont perpendiculaires, alors leur pente, le produit de leur pente est égal à moins 1. يعني خصني نكتب M ديال AB اللي هي moins 1 demi. إلا ضربتها في M ديال la droite D ستعطيني moins 1. يعني je cherche MD. هنا راه دابور تكتب له رقم السؤال وكتقول له on a voilà pour trouver à quoi est égal MD. Donc c'est moins 1 divisé par MAB. داك النهار عطيتكم واحد لاسوس قلت لكم راه je cherche l'opposé et l'inverse de MAB. اشنا هي MAB؟ هي moins 1 demi. غنجاوبوا على هذا السؤال جوج نقاط. اشنا هو لوبوزي ديال moins 1 demi؟ لوبوزي يعني كتغير ليه الاشاره ديالو هو 1 demi. وصور راسك سؤال اخر اشنا هو لافيرس ديال 1 demi؟ هو 2 ديفيزي بار 1. كتقلب نيميراتور مع دينوميناتور. دينوميناتور يولي الفوق نيميراتور يولي لتحت هو 2 ديفيزي بار 1 اللي هو 2. فوالا يعني ام دي ولات هي 2. فوالا هذه غير هاد الطريقه هذه كتساعدنا بزاف بور تروفي كويت ايغال دونك لا بونت دين droite à partir donc sachant que sa droite est perpendiculaire à une autre droite. Donc leur coefficient, le produit de leur coefficient est égal à moins 1. يعني إلا بغيت donc la pente ديال واحد فيهم خاصني نقلب على l'opposé et l'inverse ديال la pente de l'autre. Voilà لقيت donc MD. On écrit D. L'équation réduite كتكتب على هذا الشكل ديما هذا هو الشكل ديالها. Donc MD X plus PD. Je remplace MD par sa valeur, il y a de X plus PD. Et pour trouver PD, qu'est-ce qu'on fait en général? On doit choisir un point qui appartient à D. شنو هي le point? أنا déjà عطاني هاد la droite, قال لك هاد la droite D, elle passe par A. وكنعرف les coordonnées de A, au moins 1, 2. Alors on نقول له on a ou la or A, N2 appartient à D. Alors راه الإيكاك هادي ولات هي الإيكاك ديال y de A est égal de xa plus p d. Et on cherche à quoi est égal la pente de la droite d. كيف ما قلت لكم غنجي هادشي راه غير كنعاود فيه هادشي علاش جو باس رابيدمون لان هادشي كامل غير معاود. هاد لي زاسوس راه عاودتهم هنا دونك بديت بهم هنا وهنا وهنا. هذه المره الثالثه وحنا كنعاودوا في هاد الطرق هادو كاملين يعني طريقه وحده كتبقى كتعاود فيها بليزيور فوا على حساب السؤال كيف هو معطيك. دونك كتجي تقرا هاد ليكواسيون من هاد الجهه. دونك هادشي راه ما منظمش نتوما عرفتوا كيفاش تنظموا الورقه ديالكم. كتكتب دونك تلاقينا مع بي دي بلس 2xa. Cette fois-ci, c'est 2xa, c'est plus, mais chez moi, est égal à ya. Voilà, et je dois isoler donc PD. La pente PD. L'ordonnée à l'origine PD. يعني هاد l'expression هاد 2xa ستمشي للجهة أخرى غتولي عندي ya moins 2xa. وهاد ya هادي راه ديجا عندنا راه هي مكتوبة هي كتبتها قدامنا هنا ها هي سي 2 moins 2 fois 1 اللي هي 2 fois 2 fois 1 c'est moins 2 fois 1 c'est donc moins 2 2 moins 2 c'est 0.
Voilà, finalement, la pente de sa droite, c'est... l'ordonnée à l'origine de sa droite, c'est 0. D'où d, donc y est égal à 2x. C'est l'équation réduite de sa droite. Et pour répondre à cette question, on doit vérifier deux conditions. Il suffit que D soit le milieu de KB, ou من بعد كنقول بلي il est perpendiculaire à KB. Et voilà. Donc, déjà عندنا هنا d'après la première question. Donc, pour répondre à la dernière question, كيفاش كنديرو؟ شوفوا معنا مزيان هنا. قال لك ديدوير que la droite D est la médiatrice de KB. احنا déjà قلنا KB راه هي c'est un segment. Voilà, هي KB. déjà رسمناها خدمنا عليها في هذا KB. وكان الميليو ديالها هو A. دونك غتقول له جوج الحوايج هنا. غتقول له on A et le milieu. اذكر هاد الكلمه هادي لو ميليو دو كابي. هادشي ديجا درناه، مبغيتش نكتبو دونك بواحد الطريقه منظمه. و دوزيام بوين خصك تكتب له واحد الحاجه مهمه بزاف، هي مكتوبه لينا هنايا. دي مع اب كيف هما دايرين؟ بيربونديكولير. غتقول له دي il est perpendiculaire à AB. Donc perpendiculaire à la droite AB ماشي سيغمون، راه droite مع droite. و اش كنعرفوا على droite il n'est pas limité. Donc il a كان droite perpendiculaire à un segment et passe par le milieu ديال هاد لو segment. Donc D رانا كنعرف بلي il passe et passe par A. Donc puisque A est le milieu ديال KB و D راه perpendiculaire à AB, donc il passe par A. Donc D représente et la médiatrice. صافي كتجاوبوا على هذا السؤال. خاصك تذكر له جوج الحوايج. خاصك تقول له بلي هاد A راه هي الميليو، وتذكر له الحاجه الثانيه عندنا l'orthogonalité entre les deux. Donc le support ديال هاد le segment et la droite en question. Voilà, c'est la fin ديال هاد la vidéo. J'espère تكونوا استفدتوا منه ومن الاخطاء اللي داروا البعض منكم، وان شاء الله بالتوفيق للمره الجايه ان شاء الله.